من كوزينة زمان. حبيت نشارك معاكم اليوم حلوى تقليدية من الزمن الجميل، تابعوا معايا الوصفة. للمقادير نحتاجو 125 غرام مارغرين، رشة ملح، ربع كاس تاع السكر. نخلط المكونات مليح ونزيد عليهم زوز بيضات مع 2 ملاعق كبار تاع الزيت، مغرفة صغيرة تاع la vanille، ونزيد المكون السري اللي هو نص كاس تاع العسل مع نص كاس تاع الحليب. نخلط المكونات ونضيف عليهم زوز كيسان تاع الفرينة مع كيس خميره الحلويات وزن 10 غرام. نحط الخليط تاعي في البلاطو اللي يكون فرشت ورق الطهي، نسويه مليح ونحطه يطيب على درجه 160. كي يطيب من تحت ويحمروا الجوانب تاعو نشعلو من الفوق يدي تحميره ونطفيه عليه. بالنسبة ل la sauce تاع الشوكولا درت فيها نص كاس تاع السكر مع نص كاس تاع كاكاو بني، نص كاس تاع الحليب، مغرفه كبيرة تاع الزبدة وقطع تاع الشوكولا. نذوبهم على النار ومن بعد نجي نغطس فيهم الحلوى تاعي اللي نكون قطعتها ورا ما بردت، ما تقطعوهاش وهي سخونة اي تتفتفت. نغطس الحلوى تاعي في الشوكولا ونرمدها في ال noix de coco، وهكا يكون ساندو تاعنا واجد، يجي بزاف بنين وخفيف وزيد ساهل من الفوق. ما تنساوش ديروا j'aime وتشاركوا الوصفة مع احبابكم. نتلاقاو في وصفه جديدة من خيرات بلادنا. سلام.